أغلق محتجون مؤيدون للفلسطينيين عدة جسور ونفقا في مدينة نيويورك، وذلك لمطالبة إسرائيل بوقف فوري لإطلاق النار في قطاع غزة. هذا وألقت الشرطة القبض على المئات من المحتجين وأعادت فتح الطرق. وذكرت وسائل الإعلام أن عشرات المتظاهرين جلسوا عند مداخل جسور بروكلين ومنهاتن وويليامزبرغ فوق نهر إيست ريفر، وكذلك عند نفق هولاند الذي يربط مدينة نيويورك بنيوجيرسي مرورا بنهر هيدسون. وصرح متحدث باسم إدارة شرطة نيويورك أنها ألقت القبض على 325 متظاهرا وفتحت جميع الطرق.